كنعتذر الصديق الزبير. غنعاود حيت الاولانية جات في الكركوبه. السنغال ولا المغرب؟ السنغال. السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد، هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون spécial. اليوم غنجربوا ثلاثة الانواع ديال الطون عند باك الزوم وعند الطون ديال الدراري ديال القريعه. غنشوفوا شي واحد فيهم وغادي نمشيو عند امين مول الطون. هادشي غتشوفوه معنا في هذا الفيديو هذا، وغادي نعطيو التقييم ديال كل واحد من 1 حتى ل10، وغادي نتبازاو على ثلاثة ديال الحوايج اللي هما: اول حاجة المذاق، ثاني حاجة الحجم ولا quantité، ثالث حاجة واللي هي النظافه. يلا خليكم معي، والبداية غادي كيف ما قلت لكم غادي تكون من عند باك الزوم. التركيبة ناظر معنا. المهم من ناحية الحجم راه بان ليا داكشي بزاف تبارك الله، وحنا غادي نتذوقوه وغادي نقولوا لكم النظافة راهم نقايه، راه كلشي معروف باك الزوم. من ناحية الحجم تبارك الله راه داكشي راه كبير وزوين تبارك الله، والنظافة راه نقي. باقي لينا حاجة وحده اللي هي التذوق، ودابا غادي نذوقوه وغادي نقول لكم الراي ديالنا. بسم الله. غنعاود حيت الاولانية جات في الكركوبه. طوب واعر، ولكن ما سولتوش اين طون كيستعمل. انا نرجع عنده ونقول لكم اين طون كيستعمل، وغادي نعطيه 8 على 10. هو راه كيتواجد في عبد المؤمن، التقاطع ديالو مع زنقه السوميه. ودابا غادي ندخلوا عنده باش نشوفوه ونقولوا ليه يصاوب لنا احسن حاجة عنده. السلام عليكم خويا عبدو. عليكم السلام. ça va؟ الله يحفظك. بخير. الله يبارك. هاني. الحمد لله. زرناك اليوم اخويا. مرحبا. ياك؟ مرحبا. غادي لينا احسن حاجة عندك ان شاء الله. مرحبا. انا ديالك. هي الحار كلشي ياك. اييه. وقول لي اخويا عبدو اين طون كتستعمل؟ طا. طون السنغال ولا المغرب؟ لا، السنغال. السنغال. السنغال هو اللي خدام. كاين طا كاين حتى سوزانا. شنو الفرق بيناتهم؟ ماشي بزاف. طام هو اللي مشهور، طام هو اللي ياك. شغال على سوزانا. الحار ياك. الحار. سير دير. الصلاة والزيتون وطلع. سير دير شي حاجة اللي عندك top du top. مرحبا. فهمتيني؟ كيتشوب. ما دوزتي السيد. دوزني بلا كنخوض الطون. لا غير انا. انا نديرو دابا مرحلة التذوق. مرحبا. هذه هي اللي عليها كلشي. هادشي اللي كاين. انتم كيف ما كتشاهدوا معايا هو داكشي تبارك الله عامر ونقي زوين، الحجم ممتاز. احنا غادي نشوفوا دابا مرحلة التذوق. بسم الله. سوبر. ديما العضه الاولى ما كتعطيك والو، حتى العضه الثانية اللي كتدخل في القضية. طون عبدو عنده داكشي متجانس، يعني عنده واحد المذاق كتحس به زوين داخل في بعضياته. الكزوم كانت فيه واحد شوية ديال الملوحه، حيت ما دار فيه الكاشير بزاف، دار فيه الفرماج بزاف والزيتون، يعني داكشي كان مالح زايد شوية الملوحيه. هنا كتحس بالطعم كامل متجانس. داكشي علاش غادي نعطيو التقييم ديالنا هذا 9 على 10. يا بقيت كناكل حتى طلع لي هذا المنيضه. شوف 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 شوف. قول لي بعدا اخي عبدو، معاش كتحلوا معاش كتسدوا؟ الصباح تنبداو مع 10. 10:30 حتى 2. حتى 2. و امتى كتخدم بالايام؟ ديما السبت وحد خدامين. حتى لقيتينا اليوم خدامين ديما من الاثنين حتى السيمانة كاملة. السيمانة كاملة كتكون خدام. واللي بغى يكوموندي في Glovo؟ Glovo طون عبدو. طون عبدو. دخل Glovo تشوف طون عبدو غيطلع لك. بالنسبة حتى كاينه النمرة عشان نفرقوا على ال clients كيجيو عارفين الناس زعما اللي تيجيو. قولها. النمرة 06، شكون اللي عقل؟ النمرة 06 68 20 79 97. النمرة تنخليوها بحال ال client دابا اللي هنا في اللي حدانا تيجي تيصوني عليك تيكوموندي تيجي تيدي السندويشات ديالو. هادو اللي خدامين هنا اللي ساكنين قراب وداك الشيء. الاكثرية عندهم النمرة هما، حيت تيجي وقت الخدمة تيلقى الزحام، بنادم ما فيه اللي تسناو سميتو، تعطيه النمرة تيجي تياخذ الغرض تيمشي. تبارك الله عليك، هادشي عندك ممتاز. الله يحفظك، شكرا بزاف. دابا غادي نمشيو عند امين مولطون، ولكن مفاجاة اللي كانت كتسنانا، خليكم معايا. جينا عند الاخ امين ولكن لقيناه سالا. اسمح لي بزاف الصديق، والله الا جا عندي شي دقيقة 90 الخوش، راكم عارفين التوقيت ديالي من 11 ل 4:30، هو جا عندي مع 5:05. كنعتذر الصديق الزبير، ومرحبا ان شاء الله نعاودوها لخويا مرة اخرى، واسمح لي بزاف. الله الشيء غادي يكون معاك، مرحبا، ما كاينش مشكل كامل مع امين.